السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد معايا في القناة. عواشركم مبروكة وكل عام وأنتم بألف خير بالصحة والهنا والرزق وبكل ما كتمناو. اليوم غنشارك معكم هذا السيجار بلا ورقة البسطيلة اللي كيجي خطير، حشوة اقتصادية ببنة الحوت أكثر من لذيذة. خليكم دابا مع المقادير. غادي نحتاجو صدر ديال الدجاج فيه تقريبا 250 غرام مغسول مزيان، بصله متوسطه اللي مشلضه، 100 غرام ديال الفرماج محكوك اي جبنه بغيتو، 50 غرام ديال الشعريه صينيه، و50 غرام ديال الشامبينيون نوار اللي يكونوا مطلوقين في الماء سخون، 2 المعالق كبار ديال الشرمولات الحوت عفوا سبق لي وشاركتها معكم، فيها القزبر والمعدنوس، الحامض مصير، الثومه مزيوده، العطريه والقليل من الزيت البلديه. غادي نحتاجو معلقه صغيره ممسوحه ديال الفومي ديال الكروفيت، الابزار، الثوم بودره، القليل من زيت البلديه، الصلصه ديال الحوت، وكذلك صلصه المحار لي زويتر. ونبداو على بركه الله في مقلاة على عافيه متوسطه، نفرغوا القليل من الزيت البلديه ونوضعوا الصدر ديال الدجاج، نتبلوه بالقليل من الابزار ونشحروه مزيان اولا نطيبوه نحمروه من الجهتين. حاجتنا ما يكونش طايب بزاف، يعني يكون باقي بالماء ديالو من الداخل، لاننا غادي نعاودو نطيبوه مره واحده اخرى. دونك كيف ياخذ لينا واحد اللون ذهبي زوين غادي نحيدوه نوضعوه جانبا، يعني في شي صحن، وغادي نفرتوه طريفات صغار. في نفس المقله غادي نوضعوا البصله المشلضه وغادي نشحروها مزيان حتى تنزل ويتبدل اللون ديالها، ياخذ اللون الذهبي. غادي نتبلو بالابزار وكذلك الثوم بودره، ونضيفوا الدجاج اللي فرتنا، عاد نضيفوا الفومي ديال الكروفيت، نضيفوا كذلك الشرموله ديال الحوت، شامبينيون نوار والفيرميسيل شينوا، ونضيفوا تقريبا 2 المعالق كبار ديال صلصه ديال الحوت و2 المعالق كبار ديال صلصه المحار لي زويتر، وغادي نخلطوا كلشي مزيان حتى تندمج لينا جميع العناصر مع بعضياتها وتنسم لينا. القوام ديال هاد الحشوه كيجي معلك، كتجي منسمه معلكه لذيذه. هانتوما كيف كتشوفوا فغير من الشوفه واضح القوام ديال الحشوه. دونك غادي نوضعوها جانبا وغادي ندوزو باش نحضروا لي كريم. غادي نحتاجو 2 بيضات، قبصه ديال الملح وقبصه الابزار، 225 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال الزبده اللي مذوبه، ونص لتر ديال الحليب بدرجه حراره المطبخ. في الطراب الكهربائي غادي نفرغوا جميع العناصر، غادي نبداو ضروري بالسوائل، عاد غادي نفرغوا النواشف وغادي نطربوا مزيان حتى نحصلوا على عجين ديال لي كريب، وغادي نفرغوه في شي اناء ولا شي سالادي، وما غاديش نخليوه يرتاح نهائيا. مباشره غادي ندوزو باش نحضروا لي كريب ديالنا. نوضعوا كميه قليله من الخليط باش كنحصلوا على دي كريب اللي كيكونوا رقاقين بحال الورقه ديال البسطيله، وكيجيو خطيرين في هاد لي سيغار هادو. ثقوا بيا الا جربتوا هاد الوصفه غادي تولي معتمده عندكم. بطبيعه الحال ورقه بسطيله لا يعلى عليها، ولكن هاد الطريقه هذه حتى هي كتجي شي حاجه رائعه. دونك غادي نكملوا هكا في تشكيل لي كريب ديالنا حتى ننتهيو من الكميه كامله ديال الخليط اللي عندنا. بهاد المقادير هادو اللي عندنا كنحصلوا على كميه لا باس بها ديال لي كريب، وبطبيعه الحال ممكن تجمدوهم ما كيطرى ليهم والو. كملوا معايا الفيديو غادي نوريكم. هانتوما شوفوا لي كريب كيفاش كيجيو رقاقين، وهانتوما كيف كتلاحظوا كي بحال الورقه بسطيله تماما. هنا وضعت الحشوه ديالنا وضفت الفرماج المحكوك وكنشكلوا السيجار، ما كنلصقوهمش، فقط كنلويوهم وكنوضعوهم جانبا. دونك غادي نكملوا هكذا حتى ننتهيو من الكميه كامله ديال الحشوه اللي عندنا. فانا شكلت حشوه واحده اخرى سبق لي وشاركتها معكم في القناه، اللي كتجي فومي، كتجي خطيره صراحه.
دونك غادي تلقاوها في اخر الفيديو. هنا بالنسبه لابانيو غادي نحتاجو البيض ديال البيض و لا شابلور. كنستعمل هادي كتباع عند الشينوا. دونك غادي نمرروا لي سيغار ديالنا اللي وجدنا مسبقا، نمرروهم في البيض ديال البيض وفي لا شابلور. عاد غادي نوضعوهم فوق شي صينيه ديال البلاستيك يعني يكونوا نوضعوهم مفرقين، ما نلصقوهمش، ندخلوهم المجمد حتى يجمدوا مزيان. وعاد غادي نوضعوهم في شي صاك بلاستيكي. طبيعه الحال الا كنتو غادي تقليوهم ديك الساعه ممكن تستعملوهم مباشره، ترميوهم في الزيت اللي تكون سخونه. انا وجدتهم لرمضان ان شاء الله. دونك كيف سوق اللي قلت لكم وضعتهم في المجمد هكذا مفرقين حتى تجمدوا مزيان. عاد وضعتهم في صاك بلاستيكي. هذه هي الحشوه اللي سبق لي وقلت لكم عليها. غادي نخلي لكم رابط الوصفه تحت هذا الفيديو في خانه الوصف. والطريقه باش درت الفومي هي هذه ديال الزيت والجمره، وكيجيو خطيرين بحال هكا تاكلوا الدجاج مشوي، خصوصا ديك العطه الاولى كتجي خطيره. المقادير يعني في متناول الجميع، ودغيا كذلك كتوجد. دونك هذه غير مقتطفات ما غادي تلقاو الفيديو بالتفصيل تحت لتحت في خانه الوصف. عفوا هنا منين جمدت لي كريب، فمنين كتخرجوهم من المجمد ضروري تخليوهم فوق سطح العمل حتى يديكونجلاو كومبليتوم. عاد غادي تجبدوهم وتسخنوهم غير في المقله. فها نتوما كيف كتشوفوا راه ما كيتهرسوا ما حتى شي حاجه، كي بحال يلاه صوبتوهم. دونك منين تسخنوهم مزيان يعني ماشي كاع يتحمروا كيسخنوا، كتوضعوهم في ساك بلاستيكي، ساك ديال التجميد هكذا، وكتوضعوهم جانبا حتى كتنتهيو من الكميه ديال لي كريب. وعاد كدوزو باش تتعمروهم الحشوه اللي بغيتو. صافي من بعد من كنساليو كندوزوهم كذلك في البيض ديال البيض وفي لا شابلور، وكنديروا نفس الطريقه نفس المراحل. كنجمدوهم مسبقا يعني ما ملاصقينش. عاد منين كيجمدوا كنوضعوهم في صاك بلاستيكي. وهانتوما كيف كتشوفوا منين كنقليوهم كيجيو محمرين مقرمشين من داك الشيء الرفيع، بنانين لذاتين، سواء اللي فومي او لا باللي بنه الحوت، شي حاجه اللي خطيره ومغيره طبيعه الحال على ورقه ديال البسطيله. هانتوما شوفوا كي كيجيو من الداخل، وسواء اللي بنه ديال الشوا او لا اللي بنه ديال الحوت كيجيو من داك الشيء الرفيع. نتمنى تجربوهم. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. كنقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد. في امان الله.